السلام عليكم خوتنا، مرحبا بكم toujours magasin جيبكا بلوس. Bon l'équipe، كيما عندكم قلت لكم باذن الله l'affaire تاعك تاع العيد هدايا راح تكون لهنا في magasin جيبكا بلوس. و l'affaire تاعك هاي لك حبيبي، راهي في تيشيرت ايلاس، نخليك تشوف وحدك 100% coton، grammage ثقيل، قوة ليك. داكشي يجي ال col تاعو هنايا ماشي مخنوق، شباب بزاف. جي فيه كانت bande لهنا في ال biceps، voilà هذيك بالطبع تزير لك ال biceps. الفتحة تاعو هذه كيفاش تجي خويا، دي فيه طبعا هنايا بال gourmet. تيشيرت قوة l'équipe. واش حبيت نقول لكم l'équipe، تيشيرت هذا ماشي original، تيشيرت هذا في Super Good تاع دوك نمتعك خويا. Deuxième couleur تاعو ال vert. واش حبيت كاع نقول لك، même الكاسكيطه تاعو راهي disponible l'équipe، مرحبا بك. Les tailles تاع التيشيرت من ال S double XL، عندنا فيه cinq couleurs شادين بزاف. Le prix تاعو هذا في magasin جيب بلوس 3200، 320 الف. وباين كي جاتني انا حزيت نطلع فيك، ما كاش مشكل كاع ليك خويا، استمتع ليك في الرسالة. تيشيرت قوة ليك، هاك فاش تجي فيه ال bande هادي هنايا، bande تاع ال biceps هاي ليك، الفتحة تاعو تحت هاوليك من اللور، تلبس شوية طويل على القدام، طبعا بال gourmet، 100% coton، grammage ثقيل، تلبس وحدك حبيبي، باذن الله تلقاه غير magasin جيب كابوس. Deuxième couleur تاعو ال bleu grenat، ما شاء الله. Troisième couleur ال bleu nuit، كيما noir، ال bleu nuit، ال bleu nuit، ال bleu nuit هاي troisième couleur ال bleu nuit. تيشيرت ما شاء الله ضحك. Quatrième couleur noir، هاي كيما انا راني لابسها. تيشيرت قوة l'équipe، قلنا 100% coton Super Good، انا باش ما نقولش original قلت لكم Super Good l'équipe، بس على بالي بحث كروازا بها على اساس original، انا على حسب باش نعرف Super Good خويا. Voilà هاو ال ticket تاعو، تيشيرت قوة في ال simple présentable. قلنا les tailles من S double XL، و le prix تاعو في magasin جيب بلوس 3200، 320 الف. وكي تجي هدي كيفاش اسامة؟ زين تهلا فيك. انا حنزيد نطلع فيكم، مرحبا بكم وبارك الله فيكم. ما تنساوناش في commentaire اللي طلعوا ال moral وال j'aime وال partage، وربي يفتح عليكم. السلام عليكم.